دكتور طب بقيه الكارت بقى ايه اللي هيحصل لك؟ نعم اعدام حاجه على فكره كانوا بيشيلوا هم فكره على فكره احنا كان الدكتور رفيق كان مظبط استني بس عايز فين لا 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 ده دي الليمف نود اهي ده هو لوكاليزيس ده كالسيفايد ده خلاص ده اهو ده بصي بيخربش بالسكينه كده تخلو كالسيوم كمان خلاص ده طبعا اولد انفكشن سكلايرايتس رجلك اتكسرت طب هو كده مش ممكن يقول انفكشن قلنا يعني في البي ام انسبكشن ده مش ممكن تحصل انفكشن دي انا لا طبعا مو احنا بناخد بدل عدوى اسمها بدل عدوى 30 جنيه عشان تبيوز على اساس انه ما ينفعوا يعني اللي هي الحته اللي قالها لنا دي كانت بتاعتي خلاص كده